السلام عليكم. غادي نكملوا الدرس ديال لي كونتور اسينكرون ديال اللوجيك سيكونسيال. بغينا نذكركم بشي حوايج شفناهم ديك المره. دونك ان كونتور اسينكرون قلنا كتكون لا بروميير باسكول هي اللي برونشي سور لورلوج، و لي زوطخ باسكول كتلقى لورلوج ديالهم دايما برونشي على لا سورتي ديال لا باسكول اللي قبل منها. وكنا شفنا انه دونك الا بغينا ان ديكونتور يعني تيحسب العد التنازلي. ديكونتور تيبدا من أكبر عدد وتيبقى غادي تناقصيا. كنستعمل كو، يعني لي سورتي اللي هما كو ديال لي باسكول ديالي مع لي فرون مونطون ديال لي زورلوج. دونك كنا درنا لها بحال هاد الشكل. دونك كنبرونشي الباسكول الأولانية مع لوغلوج. لي باسكول الآخرين كنبرونشي لوغلوج ديالهم مع لا سورتي كو ديال لا باسكول اللي قبل منها. بحال دابا هنايا هاد لا باسكول هادي راه برونشي لوغلوج ديالها برونشي سور يعني لا سورتي كو ديال اللي قبل منها. وحنا غاديين بهاد الشكل هذا، وكنقرا اللي غادي نبقى نقرا انايا في هاد الديكونتور. لي سورتي اللي غناخد هما كو. فوالا. وهنايا راه لي زورلوج راهم اكتيف سور فرون مونطون. انا كتشوف راه داير لك غير مثلث وصافي، ما دايرش. الا كان فرون ديسوندون كيدير دائما واحد الدواره بحال زيرو صغير قبل منها. دونك هنايا دورة اكتيف سور فرون مونطون. دابا قلنا الا بغينا ان كونتور نقدو نديرو ليه نستعملو لي كوبار، لي سورتي كوبار مع الفرون مونطون. في هاد الحالة كنحصلو على ان كونتور تيحسب تصاعديا. غير هو هنايا اللي غادي نزيدكم على ديك المره اللي فات، وانني نقدر نديرها بجوج طرق مختلفه. ديك المره درناها بهذا الشكل. دونك كنبرونشي دائما لوغلوج ديال الاولى، يعني لا باسكول الاولى كنبرونشيها في لوغلوج. لي باسكول الاخرين لي زوغلوج ديالهم كنبرونشيهم مع لي سورتي كو ديال اللي قبل منهم. وهنايا كنقرا كوبار، قال كوبار زائد فرون مونطون. دونك نقرا لي كوبار هما اللي غادي نقراهم، الا نلقى فيهم داكشي تصاعدي. وبيان سور لي زوغلوج هنا راهم كلهم اكتيف سور فرون مونطون. ولكن نقدر نديرها بطريقة أخرى. نقدر نديرها بهذا الشكل هذا، هو أنني نقرا لي كو، ما نقراش لي كوبار، نقرا لي كو ياك. ولكن غادي نبرونشي الكوبار في لي زوغلوج ديال لي باسكول الثانية والثالثة. هاد الطريقة، هاد القاعدة هادي اللي قال لك كوبار زائد فرون مونطون، يعني شنو يعني؟ نقدر تحتفظ بديك لا ستركتور ديال انك تبقى تبرونشي الكو في لوغلوج ديال لا باسكول سويفونت وتقرا الكوبار، وبشرط يكونوا لي زوغلوج اكتيف سور فرون مونطون. او الا ما بغيتيش انت تقرا الكوبار، بغيتي تبقى تقرا لي كو، بقى تقرا لي كو ياك. ولكن لي زوغلوج ديال لي باسكول الثانيه والثالثه واللي جايين كتبرونشيهم على لي كوبار. فوالا. دونك هادي هي طريقه واحده اخرى باش نحصل على ان كونتور. القواعد يعني كاينين طرق اخرى. دونك الا بغينا، الا استعملنا كو مع الفرون ديسوندون، هاد المرة تلاحظوا كاين واحد الزيرو تمايا صغيور قبل من لوغلوج، كيعني ان هادوك لوغلوج راه اكتيف سور فرون ديسوندون. وهنايا راه كنبرونشي لي كو تنقرا لي كو اون ميم طون. دونك هنايا تنحصل على ان كونتور. استعملتي كوبار مع الفرون ديسوندون هنا تحصل على ان ديكونتور. هنا عاوتاني تقدر ديرها بجوج طرق مختلفة. تقدر ت... تستعمل ديك لا ستركتور نيت، تبقى تبرونشي لي كو في لي زورلوج وتقرا لي كوبار. او الا بغيتي انت تقرا لي كو، في هاد الحالة غتبرونشي لي كوبار. هنا تشوفوا داك الزيرو صغيور كيعني انه راه اكتيف سور فرون ديسوندون. كذا تذكير بداكشي اللي شفنا الحصة اللي فات. غنشوفو دابا
كيفاش نحصلوا على دونك الحصة اللي فاتت استعملنا غير لي باسكول جيكا. اليوم غادي نستعملو لا باسكول دي. دونك لا باسكول دي نذكركم بلا طابل دو فيغيتي ديالها بعداك. لا باسكول دي واحد لا باسكول بسيطة، بسط كاع من لا باسكول جيكا، دونك لأنها عندها ان فونكسيونمون اللي هو عندها اون سول اونطري صافي دي اللي كاينة عندها زائد لوغلوج بطبيعة الحال. دونك هاد لا باسكول هادي كيفاش كتخدم؟ دونك ها هو لا طابل دو فيغيتي، عندك اونطري وحدة صافي. دونك جوج حالات اللي كاينين، دي إما غتكون زيرو يا إما غتكون واحد. كانت دي زيرو راه كتخرج ليك في لا سورتي كو زيرو، يعني هادشي بيان سور راه هادو دي باسكول اللي هما سينكرون، يعني كتسنى حتى تيوصل سواء لو فرون مونطون إلا كانت اكتيف سور فرون مونطون ولا لو فرون ديسوندون إلا كانت اكتيف سور فرون ديسوندون. كتسنى حتى كيوصل داك لو فرون دورلوج عاد كتغير. دونك لقات لا صوت دي داخل فيها زيرو كتكوبي لك هداك الزيرو في لا سورتي، لقات فيها واحد تعاود تكوبي لك هداك الواحد في لا سورتي صافي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة لاباسكوليتي. حنا غادي نستعملو هادشي زائد دوك القواعد اللي شفنا باش نحصلو على ان كونتور ولا ان ديكونتور ولا اللي بغينا. دونك نديرو ان اكزومبل وصافي. راك شفنا بالنسبة لاباسكول جيكا شفنا الحالات بربعة كاع كاملين شفناهم الحصة اللي فات. كيفاش نحصلو على ان كونتور ولا ان ديكونتور اللي هو مودولو 2 على بويسونس ان. دونك هنايا لحد الان مازال كنشوفو لي كونتور اسينكرون اللي كيحسبوا واحد العدد اللي هو نقدروا نكتبوه على شكل جوج أس ان، يعني موديلو 8 ولا موديلو 16 ولا موديلو 4. مهم شي حاجه اللي هي ممكن تكتبها على شكل جوج أس ان. غادي نشوفوا اليوم من بعد كيفاش نقدروا نديروا ان كونتور اللي هو اسينكرون اللي ما كيحسبش غير جوج أس ان ولكن يحسب اي عدد. نشوفوا دابا هذا. دونك هنايا غادي نحاول ندير ان كونتور، مثلا غير ان اكزومبل ندير واحد فيهم ان كونتور مودولو 8، يعني تيحسب 8 ديال الاعداد، يعني من صفر حتى لسبعة 8 ديال الحاجات تيحسب باستعمال لا باسكول دي. دونك اول حاجه باينه من الرسم. دونك عندي مودولو 8 جوج 8 8 هي، دونك 8 هي جوج أس 3 شي شفنا هاديك المرة. دونك جوج أس 3 إذا غادي نحتاج 3 باسكول. فوالا نحتاجو 3 باسكول دي هما مرسومين. دابا قلنا راه ندير شفتو لي فورمول اللي كاينين. قلنا الا استعملنا كو مع الفرون مونطون نحصل على ان ديكونتور، كو بار مع الفرون مونطون نحصل على ان كونتور، كو مع الفرون ديسوندون نحصل على ان كونتور، وكو بار مع الفرون ديسوندون نحصل على ان ديكونتور. حنا بغينا ان كونتور، دونك عندنا الاختيار يا اما نستعملو كو بار مع الفرون مونطون يا اما نستعملو كو مع الفرون ديسوندون. نستعملو حنايا كو مع الفرون ديسوندون. دونك هاد لي زورلوج ديالي غادي يكونوا اكتيف سور فرون ديسوندون. ها هي كندير الدوباره هنا كنقصد بها انهم دابا غادي يوليو اكتيف سور فرون ديسوندون. دونك نبرونشي داكشي اللي كنعرف. دونك لوغلوج لا باسكول الاولى غادي نبرونشيها سور لوغلوج ديريكتومون، ولي باسكول الاخرين لوغلوج ديالهم نبرونشيها في الكو ديال اللي قبل منها. مثلا لا باسكول دي ان غنبرونشي لوغلوج ديالها في كو زيرو اللي قبل منها. لا باسكول دي دو غنبرونشي لوغلوج ديالها في كو ان، يعني ديال الصوتي كو ديال اللي قبل منها. وغادي نقرا انا في النهايه غادي نقرا هاد لي كيو هادو هما اللي غادي نقرا. دونك انا غنقرا كيو زيرو وغادي ناخد في لا طابل دو فيغيتي ديالي هما اللي غنقرا. انا نقرا كيو واحد وهنا غادي نقراو كيو جوج، هما اللي غادي يكون فيهم هاد الكونطاج هكا تصاعديا. دابا كيفاش كنديرو باش نحصلو على ان كونتور ولا باسكول دي؟ باسكول دي هانتوما شفتو لا طابل دو فيغيتي ديالها. دونك شنو كنديرو دائما كيما كانت الحاله ان كونتور ولا ان ديكونتور؟ كنشد لا باسكول ديالي وكنبرونشي
يعني لا سورتي بار ديالها مع ديك لونطري. نقول دابا غنشد لا باسكول الاولى دي زيرو غادي نبرونشيها مع كيو زيرو بار. دي واحد غنبرونشيها مع كيو واحد بار. دي جوج غنبرونشيها مع كيو جوج بار. غنديرهم بشي لون مغاير باش يبان لكم هادشي باش ميتخلطوش، السلوكه باش ميتخلطوش. دونك قلنا الاولى كنبرونشيها مع كيو زيرو بار ديالها، كل وحده كنبرونشيها مع لا سورتي بار ديالها. هادي نبرونشيها انا مع هادي ديالها، وهادي غنبرونشيها مع لا سورتي بار ديالها. شوفوا دابا الكرونوغرام ديالنا باش نتاكدوا انه فعلا غادي يخرج عندي ان كونتور. دونك قلنا غادي نستعملو لو فرون ديسوندون. دونك ها هما لي فرون ديسوندون نحطهم، ها هما لي فرون ديسوندون، يعني لوغلوج فاش كدوز من واحد لزيرو هما لي فرون ديسوندون بحال هاد الشكل. هادو هما لي فرون ديسوندون ديالي. ونبدا دابا نخدم. دونك لي باسكول كاملين غادي نبداو بهم فيهم اون فالور ديال زيرو في لي سورتي ديالهم، ونشوف شنو غادي يبقى عندي. دونك بالنسبه لا باسكول الاولى كانت فيها زيرو، ها هي زيرو. اون فوا غادي يوصل لو فرون ديسوندون تنخدمو لا باسكول تتاكتيفا. دونك عندي كيو زيرو فيها زيرو، كيو زيرو بار شنو فيها؟ فيها واحد، وهي اللي داخله عندي في لونطري دي زيرو. دونك هي فيها واحد. دونك شنو غدير في لا طابل دو فيغيتي كتشوفو الا كانت الديتا تساوي واحد لا سورتي كتولي واحد، يعني من بعد ما كيحصل داك لو فرون ديسوندون. دونك هنايا كتشد ليا داكشي اللي كان في كيو زيرو بار اللي هو العكس ديال كيو زيرو. كيو زيرو بدينا بها زيرو، كيو زيرو بار بدينا بها واحد. اون فوا غادي يوصل لو فرون ديالي غادي ينقل ليا داكشي اللي كاين في كيو زيرو بار. دونك فيها العكس ديال هادشي، فيها واحد، ها هو غادي تنقل عندي هنا واحد، وغادي يبقى عندي واحد حتى نوصل لفرون ديسوندون. وهنا غادي نشوف البار ديال هادشي اللي عندي دابا، البار ديالو هو زيرو، هو اللي مبرونشي عندي في سيغ لونطري. دونك غيبقى تقلب. داكشي علاش كنبرونشيو لا باسكول بهاد الشكل، يعني كنبرونشي لونطري ديالها سيغ لا سورتي كيو بار ديالها باش كتبقى دير ليا هاد لو باسكولمون. فيما كيوصل مثلا هنا كان فيها زيرو، في لا سورتي ديالها راه في البار ديالها راه فيها واحد. ملي غيوصل لفرون ديسوندون هي غتشد داكشي اللي في البار عندها لانه هو اللي راكب سيغ لونطري وتنقلو عندي في لا سورتي، وتبقى دير هاد لو باسكولمون هذا بهاد الطريقه هادي. اشاك فرون ديسوندون ديال لوغلوج تبقى تقلب من زيرو لواحد ومن واحد لزيرو. بهاد الشكل. دابا ولات هاد كيو زيرو هي لوغلوج ديال لا باسكول اللي جايه من بعد. دونك غادي حتى لا باسكول اللي جايه من بعد راه اكتيف سور فرون ديسوندون. دونك هادو هما لي نوفو فرون ديسوندون عندي دابا، هما هادو. اذا دابا نفس العمليه، لا باسكول ديالي باديه بزيرو والبار اللي فيها راه يكون واحد. اون فوا غادي نوصل لهنايا غادي دير لو باسكولمون. داكشي اللي كان عندها في لا سورتي بار كان فيها واحد غتنقلو عندي في لا سورتي كيو غتبدل. دونك هنا غتولي واحد حتى يوصل لو فرون ديسوندون عاوتاني ترجع زيرو، هي عاوتاني هنايا واحد زيرو. هي غادا كتبقى دير هداك لو باسكولمون اشاك فرون ديسوندون. دابا لي نوفو فرون ديسوندون اللي ولاو عندي هما هادو، وهاد كيو واحد هي لونطري ديال لوغلوج ديال لا باسكول دي دو. دونك بنفس الطريقة بدينا بالزيرو غنوصلو للفرون ديسوندون غنبدلو لواحد، ونعاودو نوصلو للفرون ديسوندون اخر نرجعو زيرو. وهي غادا شاك فرون ديسوندون كتبدل لا فالور ديال لا سورتي. نشوفو دابا شنو عندنا هنايا نقراو. دونك بدينا بزيرو زيرو زيرو، ها هي.
دزنا من بعد منها 0 0 1. بعد منها دزنا 0 1 0. بعد منها دزنا 0 1 1. بعد منها لقينا 1 0 0. بعد منها 1 0 1. بعد منها كنلقى 1 1 0. ومن بعد منها لقينا 1 1 1. ورجعنا عاودنا 0 0 0 0 0 1 داكشي كيتعاود. دونك هنا فعلا بالفعل لقينا ان كونتور. دونك لي فالور ديال لا سورتي لا غنقرا فاش غنترجمهم للديسيمال غادي لقينا 0 هادي هي 1 2 3 4 5 6 7 وكيبقى يعاود. دونك ان كونتور اسينكرون مودولو 8. فوالا. دابا غادي نشوفو الا بغينا نديرو ان كونتور اسينكرون ولكن اللي ماشي مودولو، المودولو ديالو ميمكنليش نكتبو على شكل 2 اللي يعني تحسب لشي عدد مثلا مودولو 5 ولا مودولو ما عرفتش انايا 9 ولا 7. يعني واحد العدد اللي ميمكنلكش تكتبو على شكل 2 كيفاش غندير باش نحصل عليه؟ نحاولو دابا نديرو واحد لو كونتور اسينكرون مودولو 5. يعني مودولو 5 يعني غادي يحسب من 0 حتى ل4 وغيبقى يعاود. نكتبهم في لا طابل دو فيغيتي. دونك يمشي ليا من 0 غادي يبدا من 0 1 2 3 4. من يوصل هنايا نورمالمون خصو يدير 5 ما يديرش 5. دونك ما يديرش 5 ما يديرهاش وغيعاود من 0 1 2 وهي غادا. اون فوا تيوصل ل5 ما تيديرش 5 تعطيني 0 في بلاصة 5. نحاولو نصايبوه بلي باسكول جيكا. دونك نقدروا نديرو نفس الطريقه اللي غادي نصايبو بها بلي باسكول جيكا بحال لي باسكول دي بحال لي باسكول جيكا. يعني كيبقى الاختلاف غير في لي زونطري ديالهم كيفاش نكابليهم. دونك هنا بالنسبه لي باسكول جيكا قلنا لي زونطري جيوكا ديالهم كاملين كنديوهم تنعطيهم 1. كانت اون باسكول دي راه شفنا عاد دابا كنشد لي زونطري كوبار وكندخلهم زعما لي سورتي كوبار وكندخلهم في لونطري د لا باسكول باش كنحصل على ديك لا فونكسيون ديال لو باسكولمون من 0 ل1 ومن 1 ل0. دونك هادو كاملين غنديوهم هنايا ل1 نعطيهم 1. قلنا بغينا ان كونتور اسينكرون. دونك راه شفتو عندنا جوج طرق باش نحسبو الكونتور. ناخدو مثلا لي فرون ديسوندون ياك مع كيو. دونك هنايا الباسكول كلهم غادي يكونوا اكتيف سور فرون ديسوندون. الاولى راه تنبرونشيها في لوغلوج. دونك هادشي ما تيختلفش لان كونتور تيبقى ان كونتور ولا ان دي كونتور اسينكرون ما تيختلفش. قلنا نستعملو كيو. هنايا نبرونشيها هنا. دونك غادي نقرا في النهاية هاد لي كيو هما اللي غادي نقرا كيو 0 نقرا كيو 1 نقرا كيو 2. دونك لي فرون ديسوندون هما هادو. اذا انا غادي نبدا وفاش غنوصل ل5 تما فين غادي يكون يعني تغيير بالنسبه لهاد الكونتور. دونك هنايا انا ما بغيتوش يافيشي ليا 5. دونك هنايا شناهي 0 هي. دونك نكتب لا طابل دو فيغيتي. دونك 0 هي 0 0 1 نكتبو هادو. دونك 0 0 0 1 موراها نخليها. دونك تنوصل ليها نكتبها
هنايا غادي نمشي جوج زيرويات جوج وحدات، غادي تكون زيرو مازال، عفوا غيبدا بزيرو، هنا خصو يبدا بصفر، واحد صفر واحد صفر، وهي غادا. دونك هنايا ملي غنوصل لهنا شنو نورمالمون خاصو يكتب ليا هو؟ دونك نورمالمون يدير هنايا واحد، هنايا زيرو، وهنايا واحد، دونك هادي هي خمسة. ولكن انا ما بغيتوش يدير ليا هكا، بغيتو يرد ليا هاد الواحد هادي يردها صفر، وهاد الواحد حتى هو يرد في بلاصتو صفر، باش نحصل على صفر نعاود ويكمل من بعد يكمل. دونك يكمل عادي بحال قبيله، دونك صفر واحد صفر صفر واحد واحد، ولا يمشي صفر صفر إلى آخره. الترتيب ديال البناء اللي كتعرفو. دونك فين كاين عندي هنايا يعني المشكل اللي بغينا نقولو هنايا فاش نوصلو لخمسة. دونك الا خليتو انا بحال هاد البرونشمون اللي كتشوفو دابا هنا غادي يكمل لخمسة ستة سبعة ويعاود من الزيرو، وان كونتور موديلو ويت. دونك ديجا هنايا فاش كتسمع موديلو شي عدد كيف ما بغا يكون، اولا كنبغي نعرف شحال عدد لي باسكول اللي غنستعمل. دونك شفنا بالنسبه لي كونتور موديلو دو لا بويسونس ان، لي كونتور دو لا بويسونس ان شفنا انه العدد لي باسكول اللي كنستعمل هو ديك لا بويسونس ديال جوج. مثلا موديلو 8 العدد لي باسكول اللي غنستعمل هو 3، لان 8 هي جوج أس 3. دابا الا كان عندي ان موديلو اللي ما تيتكتبش على شكل جوج أس ان، تنشوف اقرب موديلو دو لا بويسونس ان اللي هو فايتو. مثلا 5 موديلو 5، شكون هو العدد اللي تكتب على شكل جوج أس ان الأقرب لخمسة واللي يكون بطبيعة الحال كبر منها؟ هو 8. إذا غادي نستعمل 3 لي باسكول، لأن 8 هي تتكتب على شكل جوج أس 3. فوالا. دونك هادي غير كتذكير. دونك هنا قلنا هنايا بالنسبة لهاد الكونتور هذا اللي هو موديلو 5، كيفاش غادي نردو ما تيكملش حتى ل8، عفوا حتى ل7، يعني ما تيديرش 8 د الحالات. فاش غادي يوصل لديك الحالة اللي هي 5 غادي ندير ليه غنستعمل هادوك لي زونطخي كلير و لي زونطخي بريسيت اللي كنا هضرنا عليهم في هداك الدرس ديال لي باسكول. دونك رجعوا للفيديو اللي كنا درنا على لي باسكول، وغادي تشوفوا هاد لي زونطخي كلير و بريسيت. دونك كنا يعني باختصار شنو قلنا عليهم. دونك لي زونطخي كلير و بريسيت هما دي زونطخي اللي هما اسينكرون، ما تيهتموش بلوغلوج. اون فوا كتعطيهم، دونك هما تيكونوا غالبا اكتيف سور زيرو. اون فوا كتصيفط ليهم زيرو تيديروا الخدمه ديالهم. كلير كترد ا زيرو، يعني كدير لا ميزا زيرو ديال لا باسكول، و بريسيت كدير لا ميزا ان ديال لا باسكول. انا دابا شنو باغي ندير؟ عندي بالنسبه لي باسكول لي سورتي كيو 2 و كيو 0 كان فيهم واحد وبغيت نردهم زيرو. نورمالمون هما غادي يوليو واحد وانا غنردهم زيرو، يعني غندير ليهم كلير. بالنسبه لجوج ما غندير، بالنسبه للكيو ان ما غندير ليها والو، راه غتبقى زيرو ما كاينش مشكل. اذا هنا كل وحده من هاد لي باسكول عندها اون اونطري كلير. هنا مثلا تسمى هادي مثلا كلير زيرو، ندير واحد، ندير جوج. قلنا هاد لي زونطري هادو راهم اكتيف سور زيرو، راهم اسينكرون. اون فوا تعطيهم زيرو تيبدلولك تيردولك لي سورتي ديال هاد لي باسكول تيردوهم زيرو. وهنا غادي نخدمو يعني بداكشي اللي كنعرفو في لا لوجيك كومبيناتوار. غادي ندرس هاد الكليرات هادو، هاد لي كلير غندرسهم بحال لي فونكسيون كومبيناتوار انهم ما عندهمش علاقه بلوغلوج. دونك شنو بغيت انايا بالنسبه لهادشي هذا اللي عندي هنايا، نحطهم من هنا. ممكن نحطهم في لا طابل دو فيغيتي هنايا، وغادي ندرسهم كما قلنا
دون مانيير اللي هي داكشي كنا كنشوفو بالنسبة للكومبيناتوار. هي كلير جوج، كلير واحد، و كلير زيرو. دونك هنايا بغيت يكون فيهم هنا واحد، كما قلنا اكتيف سيغ زيرو، ما خاصش يكون هنا، ما بغيتهمش يخدمو، ما بغيتهمش يخدمو. حتى نوصل لهنايا. اون فوا نوصل لهنا بغيت نعاود من الزيرو. دونك هنايا غندير لا ميزا زيرو ديال لي باسكول دياولي. دونك هنايا بالنسبة لا باسكول الأولى، دونك هي أصلا كانت زيرو غتبقى زيرو، بغيت ندير لها واش ندير لها ماشي مشكل، نديرو لها حتى هي، نديرو لها لا ميزا زيرو. هنا زيرو. فاش نوصل لهاد الحالة هادي غندير كلير باش نرجع يعاود الحساب من الزيرو، من بعد صافي غادي يوليو واحد. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غندير لي طابل دو كارنو بالنسبة لكل وحدة من هادوك باش نجبد لا فونكسيون ديالها بدلالات هادوك لي كو، نشوف كيفاش غادي نبرونشيهم باش يعطيوني زيرو. فوالا. إذا بالنسبة لهاد المثال راهم دوك لي زونطخي كلير راه بحال بحال فيهم كاملين، لأن تلاتة درت ليهم ميزة زيرو، يعني راه لا ميم طابل دو فيغيتي لا ميم فونكسيون غتلقى فيهم كاملين بتلاتة. دونك نعمر لا طابل دو لا طابل دو كارنو. دونك نعمرها، دونك عندي فيها بالنسبة للأولانية بحال بحال هما كاملين، ونمشيو بالترتيب اللي راكم كتعرفوه. واحد، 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 وراه هنا عندي واحد، صفر، واحد، واحد. دونك الترتيب ديال لا طابل ديال الكانون راه كنا شفناه. هو هذا. دونك هادوك القيم اللي في لا طابل دو فيغيتي كنعاود ننقلهم هنا في لا طابل دو كانون وصافي. دونك هنايا راه بتلاتة غادي يخرج فيهم نفس القيمة، نخدم انا شي وحدة فيهم. دونك نشوف لي غروبمون اللي عندي تما. دونك ها واحد الغروبمون ديال ربعة، ها واحد آخر ديال ربعة، بقى ليا تمايا واحد الواحد، تا هو نقدر ندير ان غروبمون ربعة ندير ليه بحال هاد الشكل. شي إلا بغينا نخدمو بلي غروبمون ديال سينو نخدم إلا بغيت نخدم بلي زيرو غندير واحد ها هو صافي، اللي بغيتو تخدمو بغيت تخدمو بالواحد، بغيت تخدمو بالزيرو. دونك حنا نخدمو بهم بجوج نشوف واش غادي يخرج لينا. يخرج لينا نورمالمون بحال بحال. دونك بالنسبة لهاد الغروبمون ديال الزيرو شناهي لا يعني ليكواسيون ديالو. دونك غادي يخرج ليا، دونك قلنا كنشوفو إلا كانت واحد راه غادي تولي كنعطيها بار، إلا كانت زيرو كنعطيها واحد. دونك كي دو راه فيها واحد، غادي ندير كي دو بار زائد، دونك كي ان راه فيها زيرو زائد كي واحد زائد كي زيرو بار. بالنسبة إلا خدمنا بلي غروبمون ديال واحد شنو غادي يخرج عندي؟ دونك الغروبمون الأول هداك الطويل شنو فيه؟ كلشي يعني فيه كي دو بار هي اللي فيه، يعني داك اللي أفقي فيه كي دو بار هي اللي كاينة فيها زيرو متبدلاتش. هداك اللي فيه ربعة اللي على اليمين، دونك عندي كي دو تبدلات، عندي كي زيرو تبدلات، كي واحد هي اللي متبدلاتش دونك فيها كي واحد.
والغروبمون الاخر اللي عندي هذاك اللي مقسوم على جوج. دونك كيو دو تبدلات، كيو ان تبدلات، و كيو زيرو راه فيها زيرو، دونك كيو زيرو بار. هادي هي ليكواسيون. نتوما كتشوفو خرجت لي لا ميم ايكواسيون في الحالات بجوج. دونك لي زونطري كلير كيخصني نبرونشيهم مع هادشي هذا اللي كتشوفوه. دونك بيان سور هاديك الكلير رقم واحد هاديك ماشي ضروري نبرونشيها، راكم شفتو هاديك راه بقات كانت زيرو بقات زيرو، ولكن ماشي مشكل حنا دابا خديناهم بثلاثة. دونك نبرونشيهم بثلاثة. نحاول غادي نستعمل شي لون مغاير هنا باش نبرونشيهم، ونستعملو دوك لي بورت لوجيك اللي كتعرفو الاي والاو ايتترا. دونك عندي قلنا الجمع ديال كيو دو بار، كيو ان، و كيو زيرو بار. دونك غادي نمشي لعند كيو دو بار، ها هي غادي نجمعها مع كيو واحد. ها كيو واحد، خلينا نبدا من هنا، ها هي ونجمع معاهم كيو زيرو بار. فوالا هي كيو زيرو بار هي هادي. ندير ليهم الجمع يعني الأو، وهادو هما اللي غادي نشد وغادي نبرونشي في الكلير ديالي. دونك هنا اللي غادي يوقع هو انني فاش غادي نوصل لخمسة، دونك هنا نصايبو الكرونوغرام. دونك غادي نبداو هنايا في نورمالمون يعني واحد العدد الأول زيرو، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، هنا زيرو واحد، زيرو واحد، زيرو واحد، زيرو واحد، زيرو. ومن بعد مغاديش نكمل دابا لأن غادي نشوفو شنو غادي يوقع. نورمالمون هنا خصها تكون عندي واحد، إلا مكناش غنستعملو هاد الكلير خصني نحصل على واحد. بالنسبة لي باسكول لخرين دونك هادي هي الفرون ديسوندون، دونك غادي نمشي زيرو حتى يوصل لهنا ويولي واحد. الفرون ديسوندون الآخر عاوتاني يولي صفر. هنايا حتى يوصل للفرون ديسوندون الآخر إتسيتيرا، واللي موراها دونك هاد الفرون ديسوندون غادي تمشي صفر حتى توصل لهنا وتولي واحد. ولكن اللي غادي يوقع هنا أنه كان عندنا زيرو زيرو، واحد واحد، صفر، هادشي كامل صفر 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 صفر. دونك هنا اللي غادي يوقع هو انني ملي غنوصل لهاد لا كومبينيزون هادي ديال واحد صفر واحد، دونك واحد هو صفر واحد، هاد لا كومبينيزون هادي كتاكتيفي ليا لي زونطري كلير، كيدخل ليهم زيرو. دونك هنا اون فوا غادي نوصل فهاد الواحد هنايا زيرو زيرو ما غاديش تاكتيفي هادي، غادي تردهم ميزة زيرو ليهم. هنا غتولي زيرو بلاصة هاد الواحد تولي زيرو، بلاصة هاد الزيرو غادي تبقى زيرو، وبلاصة هاد الواحد هذا غادي نرجعو عاوتاني زيرو، وغنعاودو عاوتاني من الاول حتى كتوصل هاد لا كومبينيزون اشاك فوا. دونك هنايا عاوتاني غنعاودو صفر واحد صفر. هنا عاوتاني صفر، قلنا صفر واحد، صفر واحد، صفر واحد ستة، من صفر صفر، واحد واحد، صفر صفر، صفر صفر واحد. اون فوا غنوصل عاوتاني لهاد واحد صفر واحد،
لي زونطري كلير ديالي تيتاكتيفاو وكيديروا لي تيحيدوا هادشي، تيخليوش هاد الواحد، دوك هاد الواحد ما يكونش، غتولي بلاصتو زيرو، هاد الزيرو غتبقى زيرو، هاد الواحد غتولي زيرو، ونبقاو بحال هكا تنحسبو صفر واحد جوج تلاتة ربعة، اون فوا نوصل لخمسة تيعاود زيرو واحد جوج تلاتة ربعة، عاوتاني وصلتي لخمسة لا ميزا زيرو وهي غادا بحال هاد الشكل. دونك هكا كنحصلو على ان كونتور اسينكرون اللي هو موديلو ديفيرون ديال دو لا بويسونس ان، اللي ميمكنناش نكتبو على شكل جوج أس ان. دونك هكا نكونو شفنا يعني كل ما يتعلق بلي كونتور ولي دي كونتور اسينكرون. من بعد غادي نشوفو دابا بقات لينا واحد الحاجة ما شفناهاش، وكيفاش نافيشي هاد الارقام هادو. دونك هاد الارقام هادو اللي قلنا كنشوفو من زيرو واحد جوج تلاتة ربعة تيعاود من زيرو، الارقام اللي كاينين في لاسورسي ديال ان كونتور ولا ان دي كونتور كنبغي نشوفهم. دونك هنايا كنستعملو ان افيشور 7 سيغمون، بحال واحد ليكرون صغير اللي فيه غير ارقام 7 سيغمون، يعني فيه دوك الشراطي 7 ديال الشراطي يبقاو يشعلو بواحد الترتيب معين باش كيعطيوك الارقام. غنشوفو دابا من بعد كيفاش نديرو يعني اون براتيك، يعني كيفاش هاد لي كونتور هادو نبقى نقرا لي سورتي ديالهم بالارقام يتافيشيو عندي. ومن بعد غنشوفو لي كونتور سينكرون تا هما، يعني في درس واحد اخر التتمة ديال هادشي.